اكيد ورافع هذا المايك حمود الحلبي، معروفة بصيته وعالي شخصيته، فروخ المجال طاق شلع تحت تربيته. ونقول انيك اخت نائب مهبول الادلبي واخت طيزه كبيرة ايهم السوري. ايهم السوري ما يعرف اخته طيزه قد طيزه الجحشي. تمام او يلا اليوم راح عليك اختك يا اخوة منيوكا، العيون مجرم الحلبي والعيون احمد القلموني او العيون كسكوس اختك العيون عمك ابو رعد الشامي. في طاولك ايهم السوري وانت مبخوش ابن الادلبية نائب مهبول والله الاهبل غير بكس اختك. ادي تعب من المنيوكا. اليوم راح انيك اختك بزب كابوس، اليوم راح احط في كس اختك الفانوس، راح امسك اختك بزب اللي اخليك تبوس، اليوم راح انيك لك اختك في مضرب زب اير على كس امك كلش فسفوس، ما ادري راح انيك لك اختك لا اخلي الليلة فيها بنجوس اير على كس امك خلي يصير منجوس. راح انيك لك اختك اليوم يا اخو المنيوكا يا ايهم السوري. اليوم راح انقلك اختك بزب موسى، راح انقلك اختك وادحش في كس اختك الكوسه واير على طيز امك بدي ادوسه، راح انقلك اختك واعطيها فلوسه واير على كس امك الفسفوسه، انت كلك عجي اخو ديوسه. اليوم راح انقلك اختك وافضل مني بكسه بالبيدون، اختك القحبة تشيخ زب تخلي انت كلش مثل الامبراطور، راح انقلك امك واضرب كسه بالدور، راح انقلك امك واضرب كسه بالدور، راح انقلك امك لا حتى بكس امك هاي القحبه اللي نادونا نور، اضرب كس اختك بالانفور، ما ادري راح انقلك اختك ورا الدروب، اختك القحبه تسميني مهيوب، ما ادري انقلك اختك بزبي وحط بكس امك السنجوب، امك القحبه راح انقلك انت وجه العيوب، اختك يا ايها السير على مضرب زب الدروب، راح انقلك اختك المضرب زبي وعمل على كس اختك الهجوم، اضرب كس اختك بالقدوم، راح انقلك اختك بين النجوم، ما ادري انقلك اختك بمضرب زبي وافوت على كسه بالدولة على كس امك، راح احط طيز امك واليورا والبيجون، راح انقلك اختك وارجع احكي لك كس اللون. شو لك اخت المنيكة انت من مستوى الزبي؟ يعني بحلم اختك واختك تجيبوا مستوى، لاني بخلي كس اختك في وبطعمها من ايام من كس الخرا. تمام؟ ايه راح انقلك اختك يا ايهم السوري انت منقوش ابن الادلبية نائب مجنون الادلبية، والله لا جنون طيز اختك والله جنونة جنونة. اوكي اليوم راح انيك اختك اليوم يا اخو المنيكة من العيون نص عزاز اضرب عيرة طيز امك لا ركب الجاز، راح انيك لك اختك ام طيز، راح انيك لك اختك في مضرب زبي اير على طيز امك ام طيز، راح انيك لك امك لا حط لك اكساس اكساس اير على كيس امك من دون احساس، راح انيك لك اختك واسوي لها يهم زبي من جوهرة الماس. راح انيك لك اختك بالدكان، راح انيك لك اختك في مضرب زبي ما تندر، راح اخلي اختك تنهل، راح انيك لك اختك واحط كسه السم. عكساس خواتكم اخوة القحبة انتو جزء اضرب اير بكساس امهاتكم طاكشلة. اوكي واقولكم تشاو اخوة القحبة، هاي العين عندكم مجرم الحلبي.